فتاوی دیا کرتے تھے. یا نعم. سیدی. نعم. وقال امام محمد بن يوسف الإشبيلي في كتابه يقول عبد القادر الجيلاني فقيه الحنابلة والشافعية ببغداد وشيخ جماعتهما له القبول التام عند الفقهاء والفقراء والعوام. انظر، عند الفقهاء والفقراء والعوام، وهو أحد أركان الإسلام انتفع به الخاص والعام، كل الناس ينتفعون به. لأجل هذا يعني نقول علماء الكبار أجمعوا على احترامه وعلى قدره، لأن الشيخ جمع صفات الحميدة وأخلاق الكريمة والتقوى والعلم والورع، يعني كل صفات الحميدة جمع الشيخ رضي الله تعالى عنه. لأجل هذا علماء الكبار أجمعوا على قدره وعلى احترامه، حتى يقول إمام شرف الدين النووي رحمة الله تعالى عليه له كتب كثيرة ومعروفة في العالم، يعني لا أنا أقول لا يمكن أن يدرس في العالم حديث ولا يدرس هناك كتب الشيخ شرف الدين النووي في جميع العالم. في كتب الحديث معروفة الشيخ محي الدين شرف الدين النووي رحمة الله تعالى يقول عن شيخ عبد القادر الجيلاني، يقول ما علمنا فيما بلغنا من الثقات الناقلين كرامات الأولياء أكثر مما وصل إلينا من كرامات القطب شيخ بغداد محي الدين عبد القادر الجيلي رضي الله تعالى عنه. كان شيخ السادة الشافعية والحنابلة ببغداد، في نفس الوقت كان شيخ الشافعية وشيخ الحنابلة، وانتهت إليه رياسة العلم في وقته، وتخرج بصحبته غير واحد من الأكابر، وانتهى إليه أكثر أعيان مشايخ العراق، وتتلمذ له خلق لا يحصون عددا من أرباب المقامات الرفيعة. وأذكر أخيرا هناك حافظ ابن كثير عماد الدين ابن كثير في تاريخه ماذا يقول عن شيخ؟ يقول كان له اليد الطولى في الحديث والفقه والوعظ وعلوم الحقائق، كان يأمر بالمعروف وينهى عن المنكر، ليس لعامة الناس فقط بل للخلفاء والوزراء والسلاطين والقضاة والخاصة والعامة. يذكر يعني يأمر بالمعروف لجميع الناس، كان فيه زهد كثير وله أحوال خارق للعادات، وبالجملة كان من سادات المشايخ الكبار قدس سره ونور ضريحه. وهكذا كان أقوال العلماء عن شيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله تعالى عنه.